السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائنا المتابعين في قناة الأمجاد. النهاردة معانا سؤال ظريف وبيخطر على بال ناس كتير: ليه العصفورة اللي واقفة على سلك الكهرباء ما بتتكهربش أو لا تصعق؟ يا ترى ليه؟ طبعا بنشوف عصافير كتير وحمام، مش عصفورة أو اتنين، لأ ده واقفين جنب بعض زي ما حضراتكم شايفين بالمنظر ده. فلو سألنا نفسنا ليه العصفورة بتتكهرب والإنسان ما بيتكهربش، فبعض الناس يقول لك أصل العصفورة رجلها ميتة. لا، رجلها فيها بتتحرك. ميتة ازاي؟ فالإنسان بيتكهرب لو لمس سلك الكهرباء زي ما هو باين قدام حضراتكم. الفرق يا جماعة كله في حاجة اسمها الدائرة المفتوحة والدائرة المغلقة. ايه بقى موضوع الدائرة المفتوحة ده والدائرة المغلقة؟ الدائرة المفتوحة غير مكتملة التوصيل، يعني حضراتكم لو بنقول ان الكهرباء بتخرج من القطب الموجب وبتمشي في السلك، بتمشي جت هنا في الطرف دوت، الطرف ده موصل هنا بالفتيل، لفت الكهرباء وماشية اهي، وبعدين وقفت لحد هنا، اللمبة دي مش هتنور. ليه؟ لأن الدايرة مفتوحة، فعشان كده ما بيوصلش لها لها كهرباء. في الدايرة بقى المغلقة، شوفوا حضراتكم بيطلع الكهرباء اهي من الموجب، بيجي هنا ويمشي في الفتيل وينزل تاني، وصل للطرف التاني من التيار، الكهرباء بتنور. يعني تأثير الكهرباء بيشتغل لما الدايرة بيكونها الدايرة بيكونها مغلقة. حضرتك لاحظ بقى، شوف مكان العصفورين دمت، العصفور واقف على طرف واحد، طرف الموجب اهو طلع، فالعصفور الاولاني مش هيتكهرب. العصفور التاني حاطط رجل على الطرف الموجب اهو من اوله، وحاطط رجل على الطرف السالب في الطرف التاني، العصفور ده هيتكهرب والعصفور ده مش هيتكهرب، مع انهم نفس العصفورين بالظبط. بس الانسان او الموصل لو وصل كهرباء او يعني تسمح بمرور التيار، بيصعق بيتكهرب الشخص او اي حد ماسك الكهرباء ده. في الصورة اللي شفناها موضوع ان الراجل واقف لمس سلك ومشت الكهرباء فيه لحد ما وصلت للارض. ده حضراتكم صاعق حشرات. الصاعق دهوت، لو شايفين الشرايح ديت، لو جينا نبص نركز هنلاقي ديت شريحة مثلا واحد، والشريحة اللي جنبها مايلة دي راجعة لورا، بس في الاخر كلهم صف واحد. فالشريحة 1 3 5 زي ما احنا ماشيين كده، دمت شريحة دي متصلة بفرع، واتنين واربعة وستة متصلة بفرع تاني، بيبقى فيه ضوء أزرق. فالحشرات بتيجي أول ما تلمس الطرفين دهمت بتصعق. يبقى لو في عصفورة أو حمامة وقفت على سلك الكهرباء والرجل التانية لمست الحديدة بتاعة العمود دي، هتتكهرب وتموت. وفعلا بتحصل كتير إن ممكن العصفورة أو الحمامة، طبعا العصفورة حجمها صغير، إنما الحمامة وقفت وجت حمامة تانية تقف جنبها، ففي السلك عريان لمس سلك من رجل الحمامة، والسلك التاني كان في العمود الكهرباء، فدي بتتكهرب. ده كان السؤال بتاعنا، يا رب يكون قدرنا نوصل المعلومة. اللي ما تنساش تعجب بالفيديو وتشترك في القناة. نتقابل على خير، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.